بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفوا من الدروس الجديدة، غادي نشوفوا باكيت راسر، وغادي نشوفوا من الدروس الروتاج ستاتيك. كما كتشوفوا هنايا عندنا لي روتور، عندنا تقريبا 3 و3 6 و2 ديال 8 ديال لي روتور، وعندنا 6 ديال لي بيسي، وعندنا سويتش، لي دو سويتش، عندنا لادريساج. هادو لي زادريس، هادو اللي هنايا كنشوفهم بالاصفر هما لي زادريس ديال النيتورك، وهادو اللي كنشوفهم بالخضر هنايا لي زادريس ديال الروتور ديال الباسريل، وهادو اللي كنشوفو هنايا لي زادريس ديال السيريالات. عندنا هاد لادريس بوان 254، وفي البنت هذا غتكون 192 168 8 بوان واحد. هنا بوان واحد زيكستريمي بوان 254 بوان واحد، بوان 254 بوان واحد، وكذلك في كل شيء. هنايا عندنا البيسيات كياخدو 3 زادريس، كياخدو لادريس اي بي ديالهم، كياخدو الماسك سوريزو، وكياخدو الباسريل. اول حاجه غنقوموا بها وهي غنحاولوا نكونفيغوريو لي بيسي. كنكليكي واحد كليك هنايا، كنمشيو للديسكتوب، كون اي بي كونفيغ، كندخلوا هنايا، كنحاولوا ما امكن ندخلوا لادريس ديال هذا 10 جوج. هذه هي هذه كما كتشوفوا هنايا ماسك سوريزو ها هو، وهي ديفو جيتوي الباسريل اللي كتكون دائما هي هذه. هذا كونفيغوريناه، فيرمي. نشوفوا الثاني تا هو لو ميم بيسي، تا هو نعطيو لا كونفيغوراسيون 10 3. هذه 10 3. هنايا عندنا 10 3 255 ها هي، وعندنا هذا اللي عنده 10 1. هاد جوج هادو هما كونفيغوريناهم، عطيناهم لا كونفيغوراسيون ديالهم. غندخلو حل الروتور عنده 3 ديال كيتلاقاو في 3 ديال لي بوين. عندنا هاد لو بوين هذا اللي مع هاد الريزو هذا، عندنا هاد لو بوين هذا، هادو سون دي سيريال، وهذا سون فاست ايثرنت. اف عنده الاف ا 00، وهنا عنده اس 0 0 1، وعنده اس او 0 0 0. دابا غنديرو له هنا غير الباسريل ديالو، غنشوفو ندخلو دوبل كليك كيما هذا، كنمشيو سي ال اي لكلي، كنديرو اونتري، كنديرو انيبل، كنديرو كونف كونفيك تيرمينال، كونف تي اونتري، كندخلو للانترفاس اي ان تي. الانترفاس اللي غنخدمو بها حنا قلنا نخدمو فاست بلا اف هادي، وهذا 0/0. حنا دخلنا لديك الانترفاس، دابا غندخلو لها الاي بي ديالها، غنديرو اي بي ادريس، وغادي ندخل لادريس، وغادي ندخلو ماسك سوريزو 192 بوين 168 بوين 10 بوين 1. ماسك سوريزو 255 سمحولي عذرا، خصنا البوين 255 بوين 0. اونتري. هنا دخلنا له الاي بي ديالو.
غادي نحاولو نشوفوها هي في الاف ا 00. الا مشينا لهنا فاس ايثرنت 00 هاهما عطانا لي دوني ديالو. خاصنا هاد نشعلوه لو بورتاتي يولي اون. هاد لو بورتاتي كيولي اون كنديرولو نو شات داون وكنديرو اونطري. كندخلو هنايا كنلقاوه لو بور اون. كنخرجو اكزيت كنشونجيو الانترفاس اي ان تي. دابا غنحاولو ما امكن نخدمو هاد لادريس هادي اللي هنا نعطيوه لادريس ديال السيريال. عندنا في السيريال 001. الانترفاس اللي ندخلو لها اس او 001 اونتري. حنا دخلنا لهاد الانترفاس هادي. شنو عنده هذا هنايا؟ هاد الانترفاس عنده اي بي ادريس اللي قلنا هي هادي 192 168 0 254 192 بوان 168 بوان 0 بوان 254. الماسك سوريزو غيكون 255 بوان 255 بوان 255 بوان 0. علاش درنا 255 بوان 0؟ لان هاد لادريس اللي عندنا الكلاس ديالها لا كلاس سي. كنديرو اونطري هي تكونفيغورات. دابا غادي نعملو اكزيت غادي ندخلو للانترفاس الثانيه اللي هي هادي اي ان تي اس او 0/0/0. هاد الانترفاس هي هادي ديالها. كندخلو دخلش عندنا الانترفاس اكزيت ايرور اكزيت. غادي ندخلو نعاودو انيبل كونفتي. غادي نديرو اي ان تي اس او 0/0/0 اللي هي عندنا كنا ندخلو لها. دابا غندخلو لها الادريس ديالها. غنديرو اي بي ادريس. ندخلو لادريس ديال هاد الادريس ديالها غتكون هي 192 168 9.1 192 بوان 168 بوان 9 بوان 1 اونطري. وي انكومبليت. نسينا الماسك سوريزو 255 بوان 255 بوان 255 بوان 0. عفوا. دابا غادي نديرو نو شات داون صافي. اذا هاد الروتور هذا عرفناه. ندوزو لهاد الروتور هذا عاوتاني. هذا كليكيو عليه. هذا باقي خاوي ما عندوش الفاط ما عندوش حتى شي حاجه. ندخلو هنايا غادي نعرفو هذا الروتور هذا كنا عنده جوج لي زادريس. عنده هاد لادريس هادي اللي هي اس او 000 و اس او 000 بجوج ديال لي برونشمون. عنده اس او 00 3 المرات.
ولكن هنا عنده ادريس 192.168.0.1 اللي هي هذه، وهنا تكون عنده 192.168.1.254. 254 هي داكشي غادي نديرو. ندو اكزيسك، نعاودو كندخلو ديما اني برا داخله، غنديرو ان تي كونفيك تي كونف تي. كنظن راكم عرفتو هادي. كنديرو ندخلو لانترفاس ان تي الانترفاس، نبداو بهادي SE 0/0/1. حنا دخلنا لهاد الانترفاس هادي. دابا الانترفاس اللي دخلنا خصنا نعطيو الادريس ديالو، نديرو اي بي ادريس، غادي نكتبو هادي اللي هنايا هادي حتى للصفر بلاس بوان زيرو، غنديرو بوان ان. اوكي، يلا غادي نديرو 192.168.0.1. الماسك ريزو 255.255.255.0. انتري. نو شات داون، نو شات داون، انتري. هذا il a été configuré. On va sortir maintenant avec exit. Exit. ندخلو للانترفاس الثانية. كونفتي. كتلاحظوا هنايا في الاول كانت عندنا غير روتور دياز. ملي تكون عندنا روتور دياز يلا فتنا لي طاب ديال انيبل. كندخلو كونفيك تي باش كندخلو للكونفيك، كندخلو للانترفاس. الانترفاس اللي ندخلو لها دابا هي هادي ديال SE 0/0/0. نديرو ان تي هي باش كندخلو للانترفاس، لا كوموند باش كندخلو للانترفاس SE 0/0/0. بقاش هذا السيريال. حنا دخلنا، منين دخلنا لتما كنت خصنا نديرو. علاش دخلنا نعطيو الروتور من داك الجهه واحد لادريس اللي غنعطيوه هي هادي 192.168.1.254، حيت هاد لادريس ديال نيتورك، ولكن لادريس ديال الروتور كنعطيو لادريس من هنايا والادريس من هنايا. حنا اختارينا بريمي ادريس واختارينا الدرني ادريس. باريكزومبل نقدر نديرو اي ادريس، ماشي مشكل زعما، ولكن يستحسن يكون اول ادريس مع اخر ادريس. ندخلو اي بي ادريس، وهنا غنديرو 192.168.1.254. ماسك سو ريزو 255 صفر. دخلت نو شات داون. نتأكدو عندنا 0/0/1 وعندنا 0/0/0 سيريال. نمشيو للسيريال 0/0/0. ها هو دخل لادريسا 192.168.1.54 هي هذيك 192.168.1.254. اون غادي نمشيو للزيرو. دابا نشوفو هذا في 0/0/0 0/0/1. دخلنا هاد لادريس نشوفو 0/0/1 عندنا 192.168.1.254.0.1/0.1 اون، يعني العملية تمت
بنجاح. دابا غنمشيو لهاد الروتور هذا، كما دائما enable conf terminal. غادي ندخلو int مازال ما شفناش. دابا هذا عاوتاني عنده جوج، غندخلو لهاد الانترفاس ديال SE001 ونعطيوها لادريس ديالها، وندخلو SE000 ونعطيوها لادريس ديالها. هنا غتكون 192 168 واحد واحد، وهنا غتكون 192 168 جوج 254. دابا حنا ندخلو لهاد الانترفاس هادي نكونفيغوريوها بعدا، هي انتي نديرو SE 0/0/1. واحد شويه ديال التركيز هنايا. دخلنا غندير كيما العاده IP ادريس، قلنا هنا غنديرو 192 168 واحد واحد. ماسك سوريزو 255 255 255 بوان زيرو. هيا دخلت نو شات داون. اييه برافو، ها هو تكونفيغورا اكزيت. ندخلو لانترفاس انتي هنا SE. دابا غندخلو لهاد الانترفاس هادي، قلنا 0 0 0 ثلاثة زيروات راك كتشوفوهم، هو 0. غنعطيوها هي لادريس ديالها IP ادريس، شو عندها 192 168 192 168 جوج 254 ياك. ماسك سوريزو 255 255 255 0. توا نو شات داون. ها هي احنا كونفيغوراه من جوج جهات. بقى لنا هذا عاوتاني. دابا غنمشيو لهذا، هذا عاوتاني مكونيكتي من سيريال 00 مكونيكتي من سيريال 001. من كوتي سيريال 001 غياخد لادريس 192 168 جوج واحد. من كوتي سيريال 000 192 168 3 254. نطبقو هادشي اللي قلنا دابا. اونطري انيبل كونفتي كيما دائما انتي. نشوفو الانترفاس اللي بغينا نبداو بها. نبداو ب SE 0/0/1. نديرو IP ادريس في الواحد، عندنا هاد لادريس هادي اختارينا حنا نعطيوها لو برومي ادريس. غادي نديرو اذن 192 168 بوان 2 بوان 1. ماسك سوريزو 255 255 255 بوان 0. برافو. دائما نو شات داون باش داك لوبور كان يبقى شاعل. هاد اللي قلنا قبيله ديال اونطري اكزيت.
ندخل واحد الانترفاس الثانية. الانترفاس الثانية قلنا اس او 000. برافو. دابا غادي ندخلو له لادريس اي بي ادريس اي بي ادريس 192 168 3 254 255 255 255 بوان 0 بوان 0 هي هاديك. اونطري نو شات داون. دابا كونفيغورينا هاد الجهة الفوقانية تقريبا كاملة. ندخلو لهذا كونفيغوري عاوتاني هادو ديسكتوب كولي 192 168 4 2 باسريل غتكون 4 1. ها هي 4 1. هذا كونفيغوريناه. ندخلو البيسي الثاني ديسكتوب انترفاس. عندنا هنايا 4 3 4 3 نص ريزو 255 255 255 0. والباسريل لي ديفو ديال الجاتوي غيكون 4 1. حتى لهنا رحنا مزيانين. بقى لنا هذا عنده الفاست ايثرنت وعنده السيريال 001 والسيريال 000. ندخلو له نجرو هادي شويه لهنايا باش نعرفو شنو كنديرو. نبقى كنهضرو على هذا. كندخلو لهنايا ديما انيبل كونفتي الانترفاس اي ان تي. غادي ندخلو اف ا 0/0 باش نعطيو الادريس ديال الباسريل اللي عطينا الاخرين. ها اي بي ادريس اللي غادي تكون 192 168 4 1 192 168 4 1 255 255 255 0. اونطري ونو شات داون. اكزيت عاوتاني اكزيت. وغندخلو دابا لي زانترفاس ديال السيريال هذا وهذا. نبداو حنا هنا بهذا السيريال هذا. غندخلو الانترفاس ان اس او 0/0/1 وندخلو نعطيو الادريس ديالو غتكون 192 168 3 1 192 168 3 1. ماسك ريزو 255 255 255 بوان 0. اونطري بوت انفاليد. غلطنا ما دوزنا ما درناش اي بي ادريس. هي درناها. نو شات داون. اونطري اكزيت
ندخلو للانترفاس الثانية يا انتي الانترفاس ديال اس او 000. ندخلو لهادي دابا، نعطيو لادريس 192 198 5 254 192 168 5 بوان 254. ماسك ريزو 255 255 255 بوان 0 انتري. هنا زيرو ينتهي. نديرو اي بي ادريس 192 168 بوان 5 بوان 254 255 بوان 255 بوان 255 بوان 0 اونتري ونو شات داون اوكي. حتى هنا غادي نخليكم حنا كونفيغورينا لابارتي الفوقانيه كامله كونفيغوريناها. انا غنخليكم تكونفيغوريو هاد لابارتي هادي اللي بقات لنا تحتانيه كامله نتوما. انا غنكونفيغوريها باش ما نضيعوش شويه الوقت. حاولت ما امكن نتابع معكم حتى تكملوا الجهه الفوقانيه، لان في التكرار غادي نستافدوا منه.